مرحبا. شايفين هلا ايش عبصير على الساحة الدولية؟ الحرب بدأت، والشرق الأوسط الجديد بهالسنة هي بإذن الله رح يصير. وفي مبادرة من أقوى المبادرات رح تنزل خلال 48 ساعة، هي مبادرة من ناس سوريين كتبوها بدمهم، والتحالف وافق عليها. المبادرة هي اللي شفتوها هلأ من 2011 لحد الآن، كل واحد يبلها ويشرب ميته، لأن هي المبادرة هلأ اللي بدها تطلع بإذن الله هي رح تكون الحاسمة، ورح تنقل سوريا من التعاسة إلى السعادة. انتظروا إن شاء الله وتعالى، خلال هالأسبوع رح تطلع المبادرة. نحن اليوم تاريخ 12/1/2024. وألف تحية للأحرار وألف تحية للشرفاء، وإن شاء الله سوريا رح ترجع بخير دون الأسد ودون هالفصائل ودون أخوان المسلمين. فلتحيا سوريا، فليحيا شعب سوريا كله. قولوا يا رب.